سلام سلام وصحة رمضانكم وصحة فطوركم. اليوم درت les mèches وحبيت نصور لكم يعني كلش، لكن الله غالب كما على بالكم كي ندير les mèches ما نقدرش au même temps نصور، اصلا عجزت عليهم، بديت نجبد هكا من ال bonnet ومن بعد ولادي هما اللي جاو عطيت لهم crochet crochet وخليتهم كل واحد فيهم كيف ما جبد، واحد جبدهم côté des fines mèches هكا خلاص، وواحد جبدهم normal عاديين، mais معليش المهم جاو ملاح. Bref نجيو هنا للكيل، déjà درت لكم فيديو على الكيل mais دركا راح نخلط يعني قدامكم باه تشوفوا طريقه الخلط وكلش وباه ما يبقاو لكمش des grumeaux. اول حاجة تجيبوا حاجة تكيلو بها، bon انا راح ندي هاد la quantité وندمت لانه درت quantité زايدة، ما نعرفوا عليه تهورت يعني. Bref ما لقيتش حاجة اخرى يعني ما توكسيداش، c'est pour ça درت بهذا le ramequin بركة. عمرت درت كيله نتاع هدايا بزوز كيلات تاع oxydant كيما هكا، ديما هذا هو الكيل تاع كيما نقولوا ال produit تاع décapage، كيله Blondor بزوز كيلات oxydant. هنا l'oxydant اني زدت شوية يعني كشغل يدي زرفت شوية، درك تشوفوا بلي في الكيله الثانية راح نقص. شفتوا كي نصبوا الكيله الاولى نحكموا نخلطوا le produit يعني بهذاك الكمية تاع ال oxydant ونخلطوه مليح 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 باه ما يبقاولناش des grumeaux، ومن بعد باه نزيدوا الكمية الثانية يعني النص الثاني voilà. وديما حطوها في حسابكم باللي كمية ال Blondor en fait كمية ال oxydant ديما ضعف كمية ال Blondor voilà. هنا زدت الكيله الثانية وخلطتها حتى يولي لكم crémeux كيما هكا وما يبقاوش فيه des grumeaux voilà. On ابليكيوهم donc انا ابليكيتهم et tout ما قدرتش نصور لكم. هنا نعت لكم ال bonnet باه تشوفوا فيه باللي الشعرات طارت لي je crois شعره واحدة برك، يعني ما طاروليش شعرات ياسر. هذا ال produit اللي قاعدين تشوفوا فيه في ال bonnet هو après-shampoing، درت après-shampoing باه قدرت نحيته بركة من شعري باه ما يطيروليش شعرات ياسر. جا الحمد لله ماهوش مكسر et tout، طلعوا لي على الكيف. انا هنا ما صبغتش les mèches وهما يعني فوق ال bonnet، نحب انا ديما ندير لهم rinçage، ما نحبش نصبغهم، نحب نخلي لونهم كيما كاك، ندير juste un rinçage باه نحي هذاك le reflet الاصفر هذاك c'est tout برك. وتاني لانه انا اصلا كنت مدايره بالياج قديم وحبيت كي ندير ال rinçage ندير ال rinçage تاع كلش مع بعضه، وكنت حابة نوحد اللون ومن بعد لا قلت خلي les mèches فوق البالياج القديم هذاك يجي مليح شغل يجدد لك ال balayage. ال rinçage اللي راح نديرو مش راح نديرو اليوم، راح نديرو غير غدوه ولا غدوه والله ما على بالي. المهم كي ندير ال rinçage ندير لكم فيديو قصير نحطه لكم في shorts باه تشوفوا ال rinçage اللي درته والنتيجة اللي عطاتني فوق les mèches هذوما. واللي يكون عندها بالياج قديم كيما حالتي كي ديروا له les mèches مش محتم انك توحدي اللون وتعاودي ديري les mèches، les mèches فوق البالياج ام يخرجوا روعه شغل راكي جددتي البالياج تاعك voilà. تقول عليه بالياج درتيه جديد ودرتي معاه كعبات les mèches، parce que هو اصلا البالياج نديرو معاه كعبات mèches يعني quelques mèches هكا voilà ويجي روعه. نجيو دركا للناس اللي ما همش دايرين بالياج ولا اصلا حابين يوحدوا لون شعرهم ولا عندهم des mèches قدم حابين يوحدوا لون شعرهم باه يديروا des mèches جدد. La plupart du temps لكان شعرك ما فيهش ياسر les couleurs وحدي اللون برقم 5 والا رقم 3 والا le mélange بيناتهم في زوز. وكي تحبي توحدي لون شعرك يا اما ب5 ولا ب3 ديما ديري oxydant volume 20، يعني كي تجي راح تصبغي حاجة في ال foncé ديري volume 20، وإلا لقيتو volume 10 ديرو. فهمتوا علاه ما يتباعش، واحد الوقت كنت نلقاه دركا ما كانش. وبعد les mèches jamais تروحي تجبدي شعرك ولا ديري له lisseur ليه ليه يعني بعدها طول، non خلي راحة، اعطيه راحة au moins نهار نهارين، نهار نهارين هذوكا زيتيه ديري له des masques. Pour moi انا راح ندير له زيت جوز الهند كيما موالفه كالعادة، اللي عندها ما على باليش انا n'importe quel علاج يكون حاجة ملاحة CCRP ولا حاجة تكون ترطب وتطريه ديرها، واللي عندها اي زيت طبيعي ديرو. المهم الزيوت اللي راح تستخدموهم ما يكونش فيهم يعني ما يكونوش ملونين، كيما انا راح نستخدم زيت جوز الهند هو ابيض يعني شفاف normal عادي، donc ما ياثر ليش على اللون تاع les mèches، لانه كي نكونوا مدايرين les mèches ولا بالياج المهم سحب لون، سحب لون هذاك يفرغ كيما نقولوا les pigments من الشعرة، donc الشعرة تعود تحكم اي لون مهما يكون خفيف. والفيديو الجاي كما قلت لكم راح ندير لكم فيديو قصير على ال rinçage اللي راح نديرو والنتيجة كيف ما طلع لي واش عطاني كما نقول لكم. لون ولا كيما هو اللون les mèches تاعي. Voilà. تاني حاجة اخرى حبيت نقول لكم، parce que السؤال هذا يرجع لي ديما في les commentaires، ال rinçage كي نديروه ما ياثرش على كيما نقولوا شعرنا الطبيعي، فهمتوني؟ ال rinçage هو كشغل صبغة مخففة ويحكمها غير الشعر اللي يكون ما فيهش لون، اللي هو كيما نقولوا les mèches ولا décapage، الشعر اللي فرغنا له اللون، فهمتوني ولا لا؟ هو اللي يحكم هذوك les pigments. اما شعرك normal العادي ما يتاثرش. C'est pour ça الناس ديما يسقسيوني est-ce que اختي كي ندير rinçage يعني شعري الطبيعي normal يتلون؟ لا، ال rinçage تقدري ديريه à tout moment، حتى يكونوا les mèches تاعك عندهم عام عامين وهابطين يعني لتحت، juste شفتيهم تبدل لونهم، تقدري تعاودي تجددي لهم اللون ولا تعاودي كيما نقولوا تعطيهم نضاره، يوليو كيف ما نقول لك ضاويين. Voilà، تحبي تضويهم، تحبي ديري لهم rinçage ب n'importe quelle couleur، voilà، يطلعوا على الكيف ويرجعوا تقول عليهم جدد. يعني ال rinçage ما عنده حتى علاقة كيما نقولوا بالبالياج جديد ولا كيما نقولوا les mèches جدد ولا حتى ب décapage شعر كامل يعني جديد. اي كيما نقولوا شعره مسحوب لونها تقدري ديري لها décapage و en fait oh là là تقدروا ديروا لها rinçage، ال rinçage ب la couleur اللي نتوما حابينها. Voilà، ال rinçage تاعنا نديروه لاحياء اللون، يعني تكوني صابغه لون وما كيش حابة juste اللون هذاك سمانه سمانتين غسلتيه حالك، تقدري ديري نفس اللون ديريه ك rinçage. اللي ما على بالهمش كيف ما هي دار rinçage، ارجعوا لقناتي، راني مدايره هك les فيديوهات على ال rinçage vraiment وشارحه فيه ال rinçage بادق التفاصيل. Voilà، هكا نكون هدرت على كلش. Voilà، حاجة واحدة اخرى، l'entretien تاع les mèches ولا البالياج ولا شعرنا كي يكون مديكابي مسحوب لونه، لازم ديما نخليوه هذيك الشعرة طرية. On essaie انه نخليوها طرية وما نخليوهاش شايحه، parce que كي نسحبوا لون الشعرة تولي شايحه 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 مصيبة. Donc du coup نحرصوا على les bains d'huile، يعني الحمامات الزيتيه، les masques اللي عندها علاج مليح ديرو de temps en temps، كيما الاولابليكس، كيما CCRP، كيما حوايج ياسر ياسر ياسر، كاين des produits ياسر. انا الحمامات الزيتيه هما اللي يفيدوني ياسر ومن بكري. Donc نخلي شعرتي لينه كيما شرحت لكم déjà في فيديو سابق، نخلي شعرتي لينه كيما نقولوا، du coup نمنعها انها تتكسر، فهمتوني؟ لانه على بالكم باللي ساعات كي نديروا les mèches ولا بالياج ولا حتى نديكابيو شعرنا كامل، شعرنا ما يتكسرش في دقيقتها وما يشيحش في دقيقتها. OK يشيح شوية mais ما يتكسرش، فهمتوني؟ يتكسر après بعد قداه من غسله، بعد قداه كي يقعد شايح يولي قرط، يقعد شايح يعود يتكسر. Voilà، donc du coup حنا نحرصوا انه شعرتنا نخليوها لينه، comme ça يقعدوا لنا les mèches تاعنا ملاح ولا البالياج تاعنا مليح وشعرنا ما يوليش كيما vraiment الخيشه. Voilà، donc وصلنا la fin تاع la vidéo هذه. ان شاء الله في الفيديو الجاي في shorts قصير كيما قلت لكم راح ندير لكم ال rinçage، وغدوه ولا غير غدوه رايحة ندير لكم كيف ما ديكابيو شعركم بلا produit تاع décapage، يعني بلا Blondor. Voilà، à la prochaine vidéo ان شاء الله، وما تبخلونيش من like وبارطاجيو على قد ما تحبوا نتوما، حتى الا ما فادتكش انت la vidéo تقدر تفيد ناس واحد اخرين، يعني ولا بنات واحد اخرين. Voilà، bye وصحة سحوركم.